ويا خط الدفع المسبق الجديد الغالي يرخص للغالي، لأن 30 دقيقة صارت بسعر 3 دقائق بس، وياها رصيد إضافي يوصل 100% كل ما تشحن ب5000 وفوق. يلا اشتري الخط وخليك متواصل ويا الكل. وللاشتراك بالباقات أرسل رمز الباقة إلى 3040.